الحمى، بس من اطلع اشوف ذني البنات اليرموك، بنات اليرموك غير، والقرآن اطقن بالقاع. انا اقول لكم، بس من اطلع، ذاك اليوم من طلعت وصورت لكم الكيكه، جو قاعدة اصور كيكة وعصير بالعالم الموازي، وقعدت بالسياره، وحق هذا الله لابسه هذا الاسود، هذا هيك cut اسود، والشعر والوجه، شلون هيك الوجه؟ يعني الوجه تحسين طالعه من الصالون. زين، هسه انا لو امرغ روحي بالكريم وبال powder ما احس هاي الشوفه. هسه بشرتي ما بيها شيء، يعني هم صافيه، مو تقولين يعني بيها خلل. شلون هيك يطلع محدد؟ هذا منه محدد الوجنات، العين هيك مرسومه محدده، بس ما بيها كحل، بيها الوان ما ادري شنو، حركات هيك مدموجه حلوه، والحاجب والحمر، شنو هاي؟ شلون هيك؟ اكيد اكو وحده من عندكم هم متابعه البث، شنو السر؟ شوف هاي وين تزلنا رقم الحمرة جوجو.